الدقيق الكامل والدقيق المتكامل، la farine complète و la farine intégrale. farine complète اللي ولينا كنستعملوها، المصنع كيستعملها ككلمة صحيه، و la farine intégrale اللي تتسمى دقيق متكامل، اللي ولات جديدة ولاو بزاف ديال المصنعين كيستعملوها. اشنو الفرق بيناتهم؟ الحبة ديال القمح، صلب ولا لين، كتكون من القشرة اللي هي النخاله، من l'amande farineuse اللي هو القلب ديال الحبه، ومن l'embryon اللي هي النباته. الحاجة اللي خصك تعرف معايا، كاينه la farine العادية اللي هي القلب ديال الحبه. فهذه شنو كيدير لها المصنع باش يبيع لك la farine complète؟ كيدير لك واحد القضيه، تيشد la farine blanche وكيزيد النخاله، القشور ديال الحبوب، ها هما، نعم سيدي، وتيخلط لك هادشي، الدقيق حسب الخليط. voilà، كتخلطها مزيان، تتولي عندك في الاخر دقيق كامل. شنو اللي ناقصني في الدقيق الكامل؟ ناقصني فيه النباته، فيها المادة الدهنيه، املاح معدنيه، وفيها فيتامينات. علاش تيحيدوا لينا هاد l'embryon، النباته؟ علاش؟ حيت فيها مادة دهنيه، وبالتالي كتاكسد la farine ديالك الا كان فيها المادة الدهنيه. المشكل اللي كاين هو ان الجسم ديالك ما كيستافدش منها مزيان وما كيعتبرهاش ك farine intégrale. la farine intégrale هي منين كنشدوا الحبة ديال القمح وكنطحنوها كاملة بقشورها، ب l'embryon ديالها وبالوسط ديالها، وخصك ت consommer ها اقرب الوقت. يعني المدة الصلاحية ديال la farine intégrale قل من مده الصلاحية ديال la farine complète. la farine complète الجسم ديالنا ما تعرفهاش complète. و partage هذه المعلومة مع صحابك، اكي عاون ربي.